عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير يا ربي، وعظم الله اجورنا واجوركم بمصاب ابا عبد الله الحسين. ورجعنا لكم ان شاء الله بخير، واليوم راح نسوي لكم لحمه بعجين ان شاء الله، وسنبدي وياكم بالعجينه، وان شاء الله تعجبكم خطوة بخطوة ان شاء الله. ما اقول لكم كم كوب هذا كيس طحين، اي طحين اللي انتم يمكم موجود ان شاء الله. هذا كيس كامل طحين. عندنا هذا ملعقة كوب مو مليانة ملح. عندنا هذا قاشوقة أكل حبة سودة، وكيس شو اسمه baking powder. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. نخلط المواد كلها ان شاء الله. بنات هسه اجيب لكم شوية خمرة هم. هاي همين تقريبا ملعقة شاي خمرة. نخلط المواد كلها. وعندنا كاسة لبن، يعني 4 قواشي، 3 كلش كافي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. مي على حسب العجين اللي راح ياخذه، شوف قد راح ياخذ مي الطحين، نعجن على هالاساس. بسم الله الرحمن الرحيم. بنات عيني هذا العجين عجناه، أنا دائما أضيف الزيت بعدين، هم يسوي قرمشة بالعجينة، وهم يعجن لك العجينة كلها حلو، يعني على حسب الكمية اللي تحطي. أنا أحط قليل بس ما نلم العجينة، يعني خالين بيه لبن وحليب هو اللي يسوي عجينته طيبة وهشة. بنات عيني هذا عندنا اللحم تقريبا نص كيلو، وثارمه وياه بصل اني حضرته من البارحة، وهذا عندنا طماطم ونص فلفل حلو وفلفلتين حارة ويا طماطم، وهذا السنثوم واحد بس للطعم، وطماطم تقريبا 4 طماطات، 5. سلام الله على اصحاب الكساء ال5. وهاي الطماطات مالتنا سنضربهم بالخلاط، بصل ويا اللحم ضربناه، وهذا شوية كرفس ومعدنوس هم تطلع طيبة. هسه نضربه بالخلاط ونرجع لكم عين. اللحم بعجين سويناه بنات، قلنا الكرفس ومعدنوس ويا الفلفل والطماطم، وهذا اللحم اللي قلنا لكم ويا البصل اني ثارمته محضرته. هياته ضفناه عيني، وهسه نضيف الملح. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهذا المعجون هم ضفناه. هسه بنات نقعد بايدنا، صراحة ايدنا نظيفة ومغسوله، وكلنا نعجنه سوا ان شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. ورجعنا لكم عيني، هاي عجينتنا اختمرت، وهاي همينه شو اسمه الحشوه مال فوق اللحم بعجينه. هسه نبدي وياكم ان شاء الله نسويها. بسم الله نبدي نقطع العجين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا. قد ما نقدر نسويه مدور احلى يطلع. هاي حبة السوداء للصحة كل الزينة، دائما علموا جهالكم بعجاينكم كلها، حطوا حتى يستفادون منه الاولاد. هاي وحدة، الله واحد. بنات عيني وفتحنا بهاي الصورة هياتش قد ما نقدر خفيف، ونبدي نحط الحشوة. لا تقولوا لي بإيد ما إيد، كليتنا نستعمل إيدنا نظيفة ومسمين عليها الحمد لله والشكر. بسم الله. وهاي الحشوة مالتنا مال اللحم بعجينة إن شاء الله خير يا الله. اللهم صل على. بايدنا نحطها، ايدنا نظيفة وغاسليها مسمين عليها. ترى بالبيت كليتنا نشتغل بايدنا، واحد ليش يعني يقول بايدنا؟ ايد بركة، الله خالق لنا الايد للعمل. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. بناتي حبيباتي، هاي كملتهم اللحم بعجين مالتنا. هاي حبيت هاي الشكلين اسويهم هيك، شوفوها حلوات بنات، شوفوا. ايه وهذا غدانا ان شاء الله، وسهمكم وسهمنا بالعافية. وحبيت اقول لكم فشي على هذا الشيبك، هذا الصغير بس شغله كلش حلو ومريح، يعني انصحكم تاخذون من عنده. اني هاي بنتي حبيبتي راحت للسوق وذكرتني بيها، اي والله خلف الله عليها وياكم، فاخذوا من عندها، كلش مريح بالشغل ان شاء الله. وان شاء الله اشوفكم على خير. واذا عجبكم بنات اليوم شغلنا تعطونا like وتعطونا تعليق حلو، واذا ما عجبكم خلف الله عليكم، وشكرا جزيلا.